يا مدام عفاف، الدنيا كلها مقلوبة عليكي بسبب انك بقيتي بتشتغلي كل يوم حد من البيت، واللي رايح واللي جاي يقلش عليكي على الانترنت وبيقول انها فرصتك عشان ما تشتغليش، وعشان تثبت لهم انك قدها وقدود جهزت لك دليل الشغل من البيت في 10 خطوات. ورقة وقلم واكتبي ورايا يا ست الكل. اول حاجه تجهزيها لنا هي دماغك، يعني تعملي حسابك ان الشغل من البيت زيه زي الشغل من المكتب، عندك ساعات عمل هتشتغليها، فتفضلنا نفسك شويه وتاجلي تقميع الباميه وتليفوناتك الخاصه لبعد مواعيد الشغل لو ما فيهاش اساءه ادب. تاني حاجه جدولي تاسكاتك وحددي ايه مطلوب منك خلال اليوم، وده عشان تنجزي حاجتك في اسرع وقت. تالت حاجه وفري مكان عشان تقدري تشتغلي بتركيز بعيد عن سنه ودوشه بودي حبيب ماما. رابع حاجه هتشتغلي من البيت، يعني حاجه من الاثنين، يا شغلك موفر لك يو اس بي انترنت، يا تعملي حسابك ان نت البيت عندك شغال وكويس. خامس حاجه اشحني كل الاجهزه اللي هتستخدميها في الشغل عشان لو الكهرباء قطعت في البيت تقدري تشتغلي بيها شويه لحد ما يرجع. سادس حاجه ايميلاتك وباسورداتك تكون كلها جاهزه ومتاكده منها عشان ما تتعطليش. سابع حاجه مفيش باسوردات على فيسبوك ماسنجر وواتساب، الحاجات دي مش سكيورد وده جزء من عهدتك على فكره. تامن حاجه شفتي الورقه والقلم بقى اللي بتكتبي بيهم اللي بقولك عليه ده، خليهم معاكي بقى عشان هتحتاجيهم لو طلبوا منك تعملي حاجه تانية جنب التاسكات بتاعتك، ودول هيفيدوكي عشان لا تنسي ولا تتشتتي. تاسع حاجه جهزي لبس احتياطي عشان لو شغلك بيبقى فيه اونلاين ميتينجز. 10 حاجه بقى لو عملتي كل ده والتزمتي بساعات شغلك حلال عليكي ساعه البريك. في الاخر خليني اقول لك حاجه، شغلك من البيت زي ما هو تخفيف احمال على الحكومه فهو تخفيف احمال عليك انت كمان، لانه هيوفر عليكي الوقت اللي بتروحي فيه شغلك وبترجعي منه، وهيوفر عليكي فلوس وحر المواصلات. مش مطلوب منك غير انك تتعاملي بامانه في شغلك، وده اللي محتاجينه في سوق العمل. عايزك بقى بعد ما ترتبي الحاجات اللي كلمتك عليها دي كلها تقولي لي بتشتغلي يوم واحد ولا اكتر من البيت. ولو عايزه تعرفي ازاي تطوري من نفسك في سوق العمل تابعيني على كل المنصات، يوتيوب فيسبوك انستجرام وتيك توك. انا محمد مشالي وجاي لك من سوق العمل.